الموكب ما ينصب ويتبلش، واي موكب للحسين ما راح انصب. يا معود قول يا الله، هذا انت جاي تحكي ولا هذا الحسين وياك كان، اذا الحسين ما نتعب لمن نتعب؟ مسطرة تحكي صدق انت؟ اذا ما نتعب للحسين لمن نتعب؟ ابو عبد الله الحسين هذا. وش مطلني الحسين؟ صار لي 5 سنوات متزوج وراي الذرية من عنده وما سوى لي شيء، انه تريد نبني له موكب؟ مصطفى نبقى نبني مواكب للحسين من سنة لسنه، لان الحسين دين، الحسين اخلاق، الحسين عطاء، الحسين فكر، الحسين ادب، وهذا الشيء بعد لا تعيده. مصطفى تقول يا الله وخربت بالموكب وصلي على محمد. مصطفى دقم خرت بالموكب يا حبيبي، وقول يا الله وخلي نيتك صافية امام رب العالمين وامام الحسين، ومن هذا الموكب انخي الامام الحسين ان يرزقك بالذريه الصالحة. هاك حبيبي اغسلني وتعال. قول يا الله، والله ان شاء الله يعطيك النية الصافية ان شاء الله. والذرية الصالحة. ان شاء الله ان شاء الله. والله عاشت ايدك، وان شاء الله رب العالمين يعطيك الذرية الصالحة. ان شاء الله ان شاء الله. هاي امي صدق؟ مرتي حامل؟ الف الحمد لله يا ربي، الف الحمد لله على عطائك يا الهي. شكرا يا حسين، شكرا يا جمراتك يا الهي، شكرا يا ربي، شكرا يا حسين.